سلام في امبروف بالدارجه. الا كان العمر ديالك ما بين 13 و 25 سنه، اسمعني مزيان اش غادي نقول لك. هاد الهضره غتختصر عليك بزاف ديال الاغلاط وبزاف ديال الحوايج غنعطيهم لك ديريكت باش انك تبدا الخدمه عليهم، حيت خاصك تبدا الخدمه على شي نقط اللي انت ما عارفهمش وانت ناسيهم وانت متغافل عليهم، هما نقط مهمين. كتضيع هاد الفتره الجولد في حوايج اللي جد تافهه. اول حاجه شنو هي عقليه الضحيه، ما غتوصلك حتى بلاصه. وانا فاش كانت عندي 15 عام كانت عندي واحد العقليه ديال ان بنادم ما كيفهمنيش، امتى غادي يفهموني، امتى غادي يحسوا بيا. وهاد العقليه خلاتني بلاصتي. هاد العقليه كانت غتادي بيا لانني نسالي حياتي. علاش؟ حيت كتقول لا وماما خاصها تفهمني. حتى واحد ما خصو يفهمك، انت خاصك تفهمك وانت خاصك تحل لك مشاكلك. انك يجي عندك شي واحد ويهزك ويقول لك شوف راه هادشي قليل فين كيطرا، انك تشوف غير هاد الفيديو راه انا كنقول بلي راه شي حاجه مزيانه، راه صاين من عند الله انك راه في واحد الطريق مزيان. اغلبيه راه ما كتشوفش هادشي، اغلبيه مشغول بالبورن، مشغول انه يعمر ديك الشهوات ديالو بالحوايج اللي ما بلانش، الشيء اللي كيدي بيه انه يعيش حياه ما بلانش. فهاديك الشخصيه ديال الناس ما كيفهمونيش، الناس ما سوقهمش فيا، راه حتى واحد اصلا ما سوقو فيك. راه اللي سوقو فيك هو راسك. امتى غيوليو يسوقو فيك؟ من بعد ما غادي تبني واحد ستاتيو، من بعد ما غادي توصل لواحد الليفل. حيت الحياه ليفلز، وانت في هذا الليفل، وهذا الليفل هذا حتى واحد ما سوقو فيك. فاش غتوصل لهذا الليفل ما يبيش الناس غادي يسولوا فيك، ولكن اهم واحد اللي كتعيش ليه، اهم واحد اللي داير عليه هذا الكون هذا اللي هو انت. الا ما تهلاش فيك، كيفاش غتهلا في امك؟ كيفاش غتهلا في مرتك؟ وكيفاش غتهلا في ولادك ولا ولدك؟ كيفاش غتهلا فيهم وانت ما مهلاش فيك؟ خاصك تكون مصالح بك معاك. دوزتي دوك راه عارفه صعيب، راه عارف بلي الاكتئاب صعيب، عارف بلي الادمان ديال الاباحيه ولا الادمان ديال اي حاجه صعيبه. ولكن شنو هو الحل؟ الحل ماشي هو المايند سيت ديال الضحيه. الحل ماشي هو تبقى تشكي وتبكي النهار كامل وتكون عندك هذوك الافكار السلبيه. الحل هو انك تحاول تريح، دير كيما كيديروا الناس الواعرين في هادشي. ديفيد غاغن كان 300 باوند، ما بقاش 300 باوند في خلال 6 شهور. حط لك هدف، حط لك واحد الورقه. انا اش كنخور؟ هذه واحد الحاجه ديما كندير. انا اش كنخور في حياتي؟ انا كنخور ا و بي و سي و دي. كنفيق النهار كندير هذه وكندير هذه وكندير هذه حاجه ما بلانش كنديرها. هذه كنشوف سكرول، كنسكرولي بزاف، كنتفرج في بورن بزاف. شنو هي الحاجه اللي كدير اللي كتهبطك عندها، اللي ما مسلكاكش ومازال كدير هاد الحاجه؟ كتبها. حيت الا ما كتبتيهاش ولا ما درتيش عليها واحد، الا ما شفتيهاش ولا ما شافها شي واحد ونصحك بها، شوف الا نصحك شي واحد قول لي شكرا. عمر نصيحه ديال شي واحد ما كتكونش ما نافعش، واخا يكون هذاك الانسان انتقدك بشي طريقه ما بلانش، قول ليه شكرا حيت نصحتيني، ثانك يو سو ماتش. فيدباك شي حاجه مزيانه، حيت راسك راه ما كتشوفوش كراسك، راه انت كتعيش بهذاك الشيء ديالك، كتعيش بحالك، كتعيش سكرولين، كتعيش بهذاك العالم اللي داروا لك واللي مشغول به. خاصك تشغل براسك، تشغل بالجسم ديالك، انك تطلع فورمه مزيانه، تعلم البوكس، تغلب الناس الاخرين، تحل لهم المشاكل ديالهم. هكا فين كتلقى السعاده. السعاده ما كايناش في البكاء والشكا ولا انغماس في الشهوات. السعاده كتلقاها في انك كتفرق على داكشي وكتركز في شي حاجه اللي بغاها الله واللي غادي تزيد بك لقدام. حيت شنو هي انا فاش كنشوفوا دابا واحد الثوره وواحد الموجه ديال الملحدين وهادشي، والناس منشغلين بحوايج اخرين من غير راسهم، راه الله كنستمدوا من عنده الباور باش اننا نزيدوا ونموفيو ونشدوا في هذه الحياه. بلا الله راه بزاف د الحوايج ما بلانش غادي يوقعوا. بزاف الناس مشغولين بالناس الاخرين، بزاف الناس مشغولين بالاخبار. عرفتي انت باش خصك تشغل براسك، داك تريني مزيان، تاكل مزيان، من بعد فاش غادي ودير فلوس مزيان وتهلا في راسك وتهلا في علاقتك مع الله. حيت انت اللي كتهلا في الله ما محتاجش لك. فاش غدير هذا الشيء وغتولي عندك واحد سيلف اباندنس من هذا الشيء، غتمشي وغتهلا في الناس الاخرين. اش بغيتو، اش ندير لكم، اش نحل معاكم. هكا فين نلقى واحد السعاده كراجل. السعاده ديالك كراجل هو انك تعطي للناس الاخرين، تبروفايدي للناس الاخرين بعد ما انك توصل لهذوك الاهداف ودوك الطموحات اللي درتي وانت غادي فيهم. اجي جيد معايا، انا راه غادي، يلاه معايا. ثاني حاجه شنو هي حتى واحد ما غاديش يعتقك. بزاف المرات راه كنتسنى غنقول لكم واحد المثال. طرا مع صاحبي وعطيته البلان ديالو. قال لي انا مشيت درت واحد الخدمه، مشيت لابلايت لواحد الخدمه وانا كنتسنى دابا. قلت ليه شحال وانت كتسنى؟ قال لي 10 ايام. قلت ليه انا كون كنت بلاصتك ما نقدرش نستنى 10 ايام. 10 ايام بزاف د الوقت. كون كنت بلاصتك غنمشيو عنده غادي نقول ليه غنخدم عندك اليوم فابور. انت من مورا الباك، من مورا التكوين، من مورا لافاك غتبدا كتهاصلي، غتبدا كتقلب على الخدامي ما غاديش يقولوا لك ها الخدمه في المغرب صعيبه. حنا الدول ديال العالم الثالث هكا داير الخدمه، خصك بزاف ديال المعرفه. داكشي علاش انا ما بين الاسباب اللي خلوني مركز في الاونلاين اللي الحمد لله كان ملي كيبيع جود ماني.
الا بغيتي تميكي ماني في الاونلاين مزيان، ولكن غادي يشد لك الوقت. باغي تخدم راه مزيان، شي حاجه مزيانه، ما تسناش. سير عند شي واحد قول ليه انا باغي دابا نخدم. انا دويت لك غير في البارت ديال الخدمه. شي ناس كيتسناو في البارت ديال عندهم مشاكل نفسيه، كيقول انا فيه اكتئاب، بصح حنيت بلي انا عارف بلي الاكتئاب صعيب، دزت منه صعيب، مريض الساكس، ما كنتش عارف ليه الحل، ما كنتش عارف شنو هو داكشي اللي كنحس به، ما كنتش كنمشي ما كنتش عارف شنو هي حتى لاصال، ما والو، ما عارف حتى وزه. هادشي اللي كنقول لك اكتشفته بالطريقه الصعيبه. واحسن حاجه وقعت لي هو انني استفدت بالطريقه الصعيبه، حيت في دماغك فاش كيستافد شي حاجه بالطريقه الصعيبه جيس وات هابنز، ما كيرجعش لها. كيقول له شوف دزنا بداك الاكتئاب، ولا دزنا من ديك الهارت بريك، ولا دزنا من ديك الحاجه ما بغيناش نرجعوا لها، ما غاديش نرجعوا لها. انك تسمع نصائح بحال هادو مزيانين، ولكن انك تطبقهم احسن، انك توصل لهم مور احسن. حتى واحد ما غادي يجي يعتقك الا ما عتقتي راسك، الا ما دورتي راسك بناس مزيانين. كيفاش غدور راسك بالناس مزيانين؟ هذا هو الحل اللي جيت نعطيك انا. درت واحد الكوميونيتي سميتها 1%. فين غادي نتلاقاو، غادي نتريناو. شنو خاصك في حياتك غادي نحاول نحلو لك، غادي نتلاقى انا وياك، غادي نتلاقاو، غادي نمشيو نترينيو، غادي نتعشاو، غادي نديرو ميتين في سميتو. هاد الحاجه كانت خاصاني فاش كنشدني الاكتئاب، ما كنتش عارف شي حاجه فين نمشي، ما كنت عارف والو. كنت كنتفرج في سيلف امبروفمنت، من بعد شوي بشوي انا خدام على راسي، والحمد لله ولات عندي واحد السيلف ابندنس، وليت نقدر ندوز من الاكتئاب ويدوز. فاهم وليت كنفهم راسي. بزاف الناس ما فاهمينش راسهم، وهادشي اللي كنحاول اللي نعاونك به، نحاول ندورك بواحد الناس مزيانين باش انك ما تمشيش للهاويه. حيت فاش كدوز من هذوك المراحل الصعاب ديال الاكتئاب، ديال المرض، ديال انك ما عارفش فين غادي، تقدر تمشي بزربه للكارو، تقول وقع الكارو كيعطيني الحل، وقع صاحبي كيسكر خصني نمشي معاه نسكر. خاصك تمشي لواحد المجموعه ديال الناس اللي قراب ديال الدين، ناس كيقلبوا على الفلوس ديال المقاوله اللي حلال، ناس كيصليو، ناس كيهاصليو، ناس كيعرفوا كيفاش كيتعاملوا مع مواقف، ناس دوزوا مواقف صعاب، ناس غيعطيوك الحل. هذا هو الحاجه اللي خصك تقلب عليها. بغيتي الحل، ما بغيتيش نقير، ما بغيتيش تضيع ديال الوقت، فينا هو الحل. اعتقد انه بالواحد بيرسنت كوميونيتي غنديروا الحلول مزيانين. ثاني حاجه شنو هي؟ لاصال دخلت ليها صدفه، دخلت ليها بعد ما تصالحت مع صاحبي. تخيل معايا انك تصالح مع صاحبك، تهبط الايكو وتدخل لاصال. هاو الله اعلم. لاصال علمتني هو انه البين ديال لاصال كثار من البين ديال الاكتئاب. البين ديال انه يخلي شي واحد ضربك بالبوكس كثار من البين ديال الاكتئاب. عرفتي الناس اللي مكتئبه والناس اللي خاريه بحال جينو، هما ناس ما كيدوزوش الصعوبات في النهار ديالهم، هما ناس كيبقاو مرتاحين النهار كامل. ديك الراحه ما كتستحقهاش، داكشي علاش الجسم ديالك كيقول لك انا ما باغيش نرتاح، انا كنعطيك هذا الاحساس الخايب باش ما ترتاحش، باش دير ليا شي حاجه صعيبه. راه حنا كثرنا من الجنس، كثرنا من الراحه، كثرنا من النعاس، كثرنا من داكشي الحوايج اللي ما بلانش. وهذا راه ما بلانش. الجسم ديالك فاش كدير شي حاجه كيعطيك واحد الرياكشن. بعد ما كتريني مزيان في لاصال كيعطيك الجسم ديالك الدوبامين، كيعطيك واحد الدوبامين، كتحس بواحد الفرحه. بعد ما كتشرب قهوه الجسم ديالك كيعطيك فرحه. بعد ما كتنجح لك بيزنس الجسم ديالك كيعطيك فرحه. بعد ما كتكون سيليباتير وكتمشي كتزوج وكدوز كتخلص الفلوس وطاطا وكدوز من داكشي وكتقمع كيقمع. مثلا نقولوا حنا ماشي شي حلال كيقمعوك هاد العائله الاولى والعائله الثانيه طاطا. المهم وفي الاخر كدير داكشي حلاله طيبه، كيكون واحد الدوبامين اللي جود. الدوبامين اللي زائد، الدوبامين اللي ما خدامش لك هو انك تبقى تزني بزاف، تاكل بزاف، تنعس بزاف. هادشي ما خدامش لك، هادشي راه ما بلاش. هادشي راه خصك ديرو كريورد لراسك. اوكي انا غادي كنبوشي هاك واحد الريورد راسي باش نبقاو نبوشيو. هادي هي الحياه. لاصال غتعلمك انها توصل وتزيد، حيت الحياه راه امتى غادي تختبرك. الحياه غادي تختبرك فاش غادي توصل للماكس وتقول لك يلاه بغينا مازال تما فين كاين الجروث. اما لاباس علينا راه ما كاينش الجروث، ما عمرك غادي تكبر في شي محيط اللي انت عايش فيه مرتاح. امتى غادي تكبر؟ غتكبر فاش غادي تكون ما مرتاحش، غتكبر فاش غادي تكون غتوصل للماكس. اش كيقول لك محمد علي كلاين؟ ديك امتى كيبدا الحساب؟ انت فاش غادي تكون كدير في السيت ابس غتوصل لك البرنين في الابس ديالك، غتوصل لهذاك الالم العضلي اللي في التشيك، غتقول واو زكا. محمد علي كلاين كيقول لك يلاه كيبدا. هذا هو اش كيقول لك ارنولد شفانسفايغر حتى راه كنت كنقرا الالمانيه. قال لك شنو اللي كيفرق ما بين واحد تشامبيون وواحد ماشي تشامبيون؟ ديك التو ريبس. فاش كتوصل لهذاك الماكس كتزيد تو ريبس. هذه هي الحياه. هكا باش غادي تقروي مزيان. لاصال غادي تعلمك هذا الدرس، انه الحياه في الدار كوزي، الحياه في الدار سهله، والحياه سهلت علينا بزاف، ولينا كنليفري ولينا. هادشي علاش انت ديبريس. دخل لاصال، دخل البوكس، دخل يتخلى ضاربو باش انك تفيق. اش كندير انا وصاحبي فاش كنعيش واحد شويه الحياه سهله؟ نوض لبس ليكات كيتخلى ضاربونا بالبوكس. واو الحمد لله دابا هاد الجلسه عندها قيمه، انني جالس ما كيتخلاش ضاربويا.
راه انت باش انك تجلس في شي بلاصه وما كيتخلاش ضربوك، تجلس في شي بلاصه وما وصلت لهذاك الانتنس، راه خاصك تحمد الله على هاد اللعيبه. هذه واحد الحاجه ما غتعرفش بقيمتها. والديك ما تعرفش. انا امتى عرفت الوالده بقيمتها؟ عمري ما كنت كنعرف. نهار خرجت من الدار وكنبقى كنطيب كل نهار كل نهار كل نهار كل نهار، ها باش وانا نهار 5 شهور وانا كنطيب كل نهار باش عرفت القيمه ديال الوالد. الوالده كانت كتجيب لي الماكله، الوالده كانت كتصايب الغداء، والله الا توحشت داكشي ديالو. ها باش كتعرف قيمه الحاجه. ما عمرك ما غتعرف قيمه هاد النصائح الا ما جربتيهمش. عمرك ما تعرف قيمه امك الا ما مشاتش. سير بوس لها راسها دابا. ثالث حاجه غتجيك في شكل واغلبيه الناس كيتهربوا منها، ولكن راه فيك هي بيلدي واحد البيرسونال براند ديالك. حاول تبيلديها بوجهك، غادي يكون واحد التراست اكثر. حاول تبيلديها فيسلس كيما كدير في الاول. شوف انت فاش كترتاح ودير واحد البيرسونال براند ديالك. اش كدير انت فاش كترتاح؟ فاش كترجع من الخدمه كتفرج في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا واحد الناس كيدويو. باش انا زايد عليك في هادشي، هو انا اللي داير كاميرا، داير لايت، وكندوي على شي حاجه دوزتها وغادي تنفعك وغادي نميكي بها فلوس. واش كاين احسن من شي حاجه؟ كاين شي حاجه احسن من هكا؟ دوز شي حاجه منها صعيبه وتلقى الحل وتنصح بها الناس وتكمل في هذيك الحاجه. واش نتفاوى هذاك، ولكن صافي خليه. واش كمل في هذيك الحاجه وتبدا تميكي بها مال. اعتقد انه غادي نطفي التلفازه. دوز بشي حاجه صعيبه. شنو هي البيرسونال براند ديالك؟ ما كنقولش لك كون شي حاجه اللي ماشي انت. باش انني نرتاح في هذا الفيديو جربت بزاف ديال التايب ديال الفيديو. جربت نقرا سكريبت ما قدرتش، ما باقيش قدرت نقرا سكريبت. جربت نكون ماشي انا، ما قدرتش نكون ماشي انا. جربت نعطي شي نصائح ماشي ديالي، ما قدرتش ما بقاش تخرج لي الهضره. هاد الهضره اللي كنقول لك دوزتها جربتها. هاد الهضره اللي كنقول لك كتخرج سبونطانيمون، كنشوف الفكره شنو هي وكندوي عليها. هذه هي احسن طريقه لقيت باش انني ندير كونتوني. شوف شنو هي الطريقه اللي كترتاح فيها وديرها. كنقولش لك دير شي حاجه اللي ما بغيتيش. حاول تلقى في هذاك الكونتوني، عند الكونتوني الكونتنت كرييشن ولا البيرسونال براندين شي حاجه اللي صعيبه. ولكن انا عطيتك عندي لك الحل ديال هذا كيفاش انك تجرو في السوشيال ميديا. كاين في هذيك الكوميونيتي كاين واحد الحل ديال انه كيفاش كنميكي حتى انا ماني. حتى انا كيفاش كنميكي ماني، كنميكي ماني بانني كنطلع تشانلز من الزيرو. وكنت كندير بزاف هادشي، كنطلع تشانل ونجي نقول علاش ما نطلع التشانل ديالي انا. كنطلع التشانل ديال هاد الناس اللي مبراندين شويه، جيت انا نطلع التشانل ديالي. هادشي اللي كنحاول ندير. رابع حاجه شنو هي نظم حياتك في داكشي اللي كدير كل نهار. النهار ديالك كدير فيه واحد ريبيتيتيف تاسك، واحد التاسكس كيتعاودوا كل نهار. كتخدم مثلا اونلاين، كتمشي كتريني، كتصلي. هاد الحوايج هادو بغيت دير لهم شي وقيته. انا عارف بلي ديك الوقيته ما غاديش تكون ديما ستيبل، وانا عارف هاد اللعيبه وهذا واحد البلان طحت فيه في راسك. نقدر نقول لك انا كنت ما نخرجش من القرايه بهذا المايند اللي عندي. كنت نقرا ونخدم ونتريني وندير كلشي. كنت طايح في واحد الفخ ديال انني باغي الحياه ستيبل. كنقول غادي نخرج من القرايه الحياه غتولي سموغه. عمر الحياه ناري فاش خرجت من القرايه شنو وقع التربيله. كيشوفوك والديك ما كتقراش وكدير خدمه في بيسي وما تيقينش فيك. من بين الاسباب اللي خلاوني نخرج من الدار هو انني وصلت الماكس مع مالي الدار. ما تعقوش في هادشي اللي كنت كندير، والحمد لله ولا كيما كاين شويه ديال الفلوس اللي يقدر يخليك تعيش بوحدك. فين خليناها في انك هذوك اللي طاسك، هذوك الحوايج اللي كدير كل نهار. حيت انت في النهار ديالك راه فيه 24 ساعه. عطاك الله 24 ساعه باش انك تريني، تصلي، تخدم، ودير داك الحاجه الهوبي اللي كتعجبك. مثلا شنو هي انت النهار ديالك قسمو بحال هكا. تريني، ما عرفتش اين وقيته غتريني، مي تريني. الصلاه عندها وقيته، فجرك في وقيته، عشاك في وقيته، عصر في وقيته، الظهر في وقيته. عطي شويه الوقت للعائله ديالك. عارف بلي كاينين اكسبشنالز فاش انك كتكون كتفوكس مزيان في البيزنس. راه بزاف الناس كتقول لهم من بعد غادي نجي، وهادي بصح كنعذرك فيها. دزت منها وكندوز منها. انني ما يمكنش لي ندوز واحد الوقت ما تخليش على صحابي، تخليش على عائلتي باش نفوكسي في واحد الطريق. حيت هذيك الطريق هي اللي غادي تجيب لي ريزولت. هذيك الطريق هي اللي تخليني نقول لصحابي اجيو معايا في الطريق. وهادشي اللي طرا. اجيو معايا صحابي راه لقيت هاد الطريق. وهادشي اللي طرا. تخليت على صحابي الوقت اللي كانوا كيخرجوا، الوقت اللي كانوا كيضحكوا. عرفت راسي غنجي من بعد، ماشي مشكل. دابا سيروا من بعد غادي توليو نتوما معايا. هادشي اللي طاري دابا. من بعد صحابي دابا معايا. تخليت على العائله ديالي، ومن بعد انا دابا راجع لعائلتي. اجيو رانا في واحد الطريق. الا بغيتو نعاونكم، الا بغيتو ندير شنو خاصكم ندير معاكم. ما غاديش صعاب على الناس يثيقوا فيك. عائلتك هادشي اللي كيبان لي كيطرا مع كاع المقاولين المغاربه ولا كاع المقاولين اللي كاينين في العالم الثالث. صعاب عليهم يتيقوا هادشي اللي كدير اونلاين يميكي فلوس. صعاب. ما بقى خدام عليه. راه الله غادي ان الله لا يضيع اجر المحسنين. خدم فيق الصباح. احسن الروتين لقيت في هذا البلان ديال تنظيم الحياه هو انني كنعس مورا العشاء وكنفيق مع الفجر. كنعس مورا العشاء، فيق مورا الفجر، وبدا النهار ديالك. رابع خامس حاجه هي حياتك عمرها غادي تكون ستيبل. هذه قلتها لك.
غادي تقرا وغادي دير بيزنس وغادي تريني، راه الحياه عمرها ما كتكون ستابل. غتقول خصني نخرج غير من المدرسه باش نكون ستابل، عمرها غتكون ستابل. حيت ديما كمقاول، وديما كواحد كيميكي ماني اونلاين، ديما كي واحد كيحاول يلقى شي حاجه عمر الحياه ستابل. ما غتنعش، ما غيتيقوش فيك، غتبكي بوحدك، غادي يكثروا عليك دوك الشكوك، غادي يوقعوا لك حوايج ما بلانش، وهادشي كامل غير باش توصل لهاديك الطريق. الله باش يوصلك لواحد الحاجه ضروري خصو يخليها صعيبه، وهذيك هي الصعوبه في انك كتبكي في ديك المومنت. وصلتي راه من حقك صافي بكي، ما تبكيش على الناس، بكي راسك انت كراجل. انا اعتقد ان خصك تمشي وتبكي على شي واحد. انا دزت بزاف ديال المومنت فين ريحت مع راسي وصلت، بكيت لراسي شنو يا ربي تعاوني، يا ربي صعيب عليا والله. كيدير ديما مخرج فاش كتمشي لله، ما كتمشيش عند صاحبك كتنقر عليه، ولا سير عند الخالق ديالك، يا ربي تعاوني في هادشي. كيسخر لك الله بنادم بانه كيعطيك شي نصيحه انت محتاجها وسمعتيها. هادشي كيوقع. بعد على البنات، بزاف ديال الدراري مفوكسين على البنات باش يجيبوا البنات. عرفتي الكود هو انك تبعد على البنات وتفوكسي على راسك باش يجيو البنات. راه البنات كيجيو بحال هكا، كتقول لا خصني ندوي مع 100 بنت، خصني ندوي مع 150 بنت، وخص هادي تقبل. داكشي فيه بزاف ديال الذنوب، فيه بزاف ديال تضييع الوقت، فيه بزاف ديال الباد ايموشنز، ما غاديش يفيدك بزاف ديال الحوايج. بعد على البنات، ركز في البيرسونال براندين ديالك، البنات غادي يجيو. ركز في الحياه ديالك وانت كتريني، البنات غادي يجيو وما غادي يجيو عندك. تخيل معايا. ولا انت من بعد ما تركز في هادشي وتقول تيغنوري هادشي كامل وبغيتي ديرها حلال، وي بعد على هادشي كامل. ركز في الجسم ديالك، البانك اكاونت ديالك، ستاتيو ديالك، صلاتك، وشوف شي بنت مزيانه سير عند باك. تبان لي دي احسن طريقه تقدر دير. ركز على راسك واغنوري داكشي كامل، وسير عند شي بنت قول لها راه بغيتك الحلال، وسير عند با من الاحسن بغيت بنتك الحلال. لا من بعد دوز للاخرى، ماشي قمعوني هاد البنت واجي ندير حوايج خايبين. هادشي اللي كيطيحوا فيه بزاف ديال الدراري كنشوفهم. قمعني كنت باغي نديرها حلال وقمعوني، وكيكثروا الهضره بزاف. والله ما خصكش تكثر الهضره بزاف. درت صراحه عندي واحد الكوميونيتي اللي فيها كورسز لتحت كيفاش تعيش واحد الحياه افيشنت، واحد الحياه فعاله، واحد الحياه اللي واخا انت كتقلب على القميع باش انك تموفي، انت كتقلب على انه كيفاش حياتك المهم كاع دوك المايند تراكس اللي لقيت في الحياه راه حاولت نديرهم في هذوك الكورسز. حياه فعاله كيفاش تعيش، لقيت بلي انه السكاش مزيان، وهاد البلانش كاملين غتلقاهم في الديسكريبشن. المهم تقرب من الله من دابا. اللي لاحظت بلي ان الايمان ليفلز، باش انك توصل لواحد الخشوع في الصلاه، باش انك توصل لواحد العلاقه مزيانه مع الله، هو ليفل ما كتجيش وكتوصل. كدوز من هذا الليفل، كيكون واحد شويه الخشوع، من بعد كيهبط داك الخشوع، من بعد كيطلع داك الخشوع كل مره. كيفاش كيكون النصيحه اللي غادي ننصحك واللي لقيت في الصلاه هو ركز في هذيك الهضره اللي كتقول. ركز في ان الله قدامك. قيد معايا هاد التراكس هادو راه مزيانين. كل مره كتقول الله اكبر وانت كتقول وانت كتقرا القران، شي بعض المرات كتبقى تفكر في بيزنس، ولا ديك البنت باغي تمشي، ولا ديك الحاجه وقعات، ولا كيفاش هذيك الحاجه غتوقع. حنا بشر باش نعترفوا بهادشي، راه هادشي كيوقع. فاش كتقول الله اكبر، الله اكبر من هذيك الايدياز كاع، الله اكبر من الايديا اللي كنفكر فيها هكا، كنفكر فيها الله اكبر من هاد الايديا، الله اكبر من داك البيزنس. حيت في الاخر الله اكبر، في الاخر غنمشيو عند الله، في الاخر جيتي من والو وغتمشي عند الله. داكشي علاش ركز في علاقتك مع الله، ما خاسر والو. كتبان لي واحد الموجه الحاديه جايه في المغرب، مالكم اصاحبي؟ علاش باغي تخلاو على واحد الحبل اللي كيعاوني واللي كيعاونك؟ شخصيتك حسنها انك المهم. وانت كانسان كدري غدوز من بزاف ديال الشخصيات. وانا واحد الحاجه كنعذر انني نشوف صاحبي كيتعامل معايا هكا ومن بعد كيكون هكا. كنعذر انني نشوف الناس بحال هكا. انت كانسان غدوز من بزاف ديال الشخصيات، وانا دزت من واحد الشخصيه متدينه بزاف، وكنت كنسامح على كلشي. من بعد عرفت بلي ان داكشي انك تسامح ما بلانش الناس غادي يركبوا عليك. من بعد كدوز واحد الشخصيه، من بعد كدوز واحد الشخصيه. انت انسان كيتبدل، انت انسان كيلقى الحلول المزيانين. الكمال ديال الله، ولكن كتحاول تلقى شي حاجه اللي غتخدم لك، شي حاجه اللي افيشنت. وهذا هو الدور ديالي في هذوك الكورسز وهذاك الشيء كامله، كيفاش تعيش حياه خدامه. حيت بزاف الناس عايشين، وراه كنشوف بزاف الناس عندهم 60 عام. يا رب العالي عندك 60 عام وكدير واحد الاخطاء اللي كنبقى كندير فيك. عندك 60 عام اصاحبي، علاش ما فكرتيش في هادشي؟ بنادم ملهي بالشراب، ملهي بالسوشيال ميديا، ملهي بالسكرولين، ما ملهيش براسو، ما ملهيش كيفاش يلقى واحد الطريقه اللي مزيانه ليه كيفاش يعيش ويأثر في الناس الاخرين. كتلقى شي ناس كينصحوك نفس النصائح ديما وديك النصيحه ما خداماش، ولا كيديروا نفس البيزنس ديما وداك البيزنس ما خدامش. بدل الطريقه. هاد الحاجه غتعلمها في البوكس. فاش تكون كتليكي مع شي واحد ولا كتسباري مع شي واحد، غادي يدير لك واحد الطريقه شلا يدير لك انك تبدل الطريقه ديك الساعه باش انك تلقى ليه الحل، انك تسباري معاه بطريقه احسن، ولا انك تنوكي، ولا انك دير معاه الحل. اننا نبدلوا الطريقه ولا نبدلوا استراتيجيه. واحد الحاجه اللي تفقدات عندنا، واحد السكيل مهمه بزاف، انك تبدل
تبدل الاستراتيجي في نفس الثانيه. بنادم كيخليها عامين نفس الاستراتيجي انت حيت واعر كتبدل الحاجه في ديك الساعه انت حيت 1%. نزيدو ما تخافش ان بنادم يمشي ويخليك حيت انت كتبدل شخصيتك. وانا كنبدل شخصيتي كنقول لي واحد صاحبي حيت كون ماكشي صاحبي والله تنخليك بهذا المايند سيت نقول ليه بسلام. من دابا غندير ليه هاندشيك ونقول ليه بسلام. ولكن حيت كان صاحبي مقرب ما كثرش مع الهضره بل سكت. اغلبيه المرات فاش ما كيعجبنيش شي جواب كنسكت. فاش كنناقش داك الجواب مع شي واحد كتكثر الهضره. فاش كتقول ليه لا كيقول وانت كتقول وانت هادشي كامل كنشرحو في دوك الكورسز. الهضره بزاف راه ما بلاش كتضيع عليك الانرجي ديالك. البرد وهذه واحد الحاجه اخرى انه النهار ديالك كيبدا بواحد الانرجي مزيانه كتنعس كتفيق كتكون عندك انرجي. ديك انرجي فين حطيتيها في صلاتك كلشي مزيان حطيتيها في ريكورد كونتنت مزيان حطيتيها في بيزنس مزيان. الناس هذيك الانرجي باغيين يعطيوها الناس الاخرين كيعطيوها للبنات كيعطيوها للسكرولين كيعطيوها الهضره الخاويه غير باش يدوز النهار. وهادو الناس ماشي بروداكتيف الناس ما خداماش لهم هذيك استراتيجي وكيبقاو كيديروها. خاصك تشوف الانرجي فين باغي تحطها ديالك. انا عندي واحد الانرجي في النهار كنفيق بها الحمد لله الذي احياني بعدما اماتني واليه النشور. يا ربي شكرا على هاد الساعه اللي عطيتيني دابا كنت ميت وكنت ناعس وفيقتيني. فين نبين لك بلي انه هاد الانرجي اللي غادي نحط غتكون فخور بي فيها. واش غنحطها انني ننصح الناس واش غنحطها انني ندير الخيب واش غنحطها انني شنو غادي دير بها. انت عندك النهار عندك الله عطاك بليسين عطاك نهار. شنو هو نهار؟ راه الناس ما كيعرفوش بقيمه النهار. عطاك الله نهار فين حطيتي داك النهار؟ دويت مع سميه وخرجت مع لميا وانا غادي نتقهوى في بيان. فين هما فلوس؟ فين هما باش عاونتي امك؟ واش غدي امك الحج من دابا 3 سنين وانت في هذا الاستراتيجي؟ لا اش كدير؟ هذا هو السؤال. اشنو كندير؟ واش هادشي اللي كندير غيعاوني في الهدف ديالي؟ راه ديك البنت ممكن تزوجها من بعد 5 سنين ضيعتي بالك الوقت ما عندكش داك الوقت. واحد الفيلوسوفي تعيش بها في العشرينيات ديالك there is no time to die. ما كاينش الوقت باش انك تموت. هذه واحد الفيلم تفرجت فيه غير هذا التايتل هذا هو اللي نفعني. كتشوف جيمس بوند كيفاش انه كيفايتي مع الناس عنده نهار كامل فيه الفايت. النهار ديالك كامل خصو يكون عامر فايت عامر ستراغل عامر ستريس. ماشي بغينا نرتاحوا حلو داك المشكل. عمر شي مشكل غادي تحل بحال هكا. خاص النهار ديالك كامل يدوز فايت كامل يدوز الضارب. ما كنقولش لك الضارب مع بنادم. فاش كتحاول تنجح بيزنس الضارب فاش كتحاول دير كونتنت كرييشن الضارب فاش كتحاول تكون مزيان الضارب فاش كتحاول تصلي مزيان الضارب فاش كتحاول تكون كولد بارد هادئ. هذاك الضارب الضربه كديرها كل نهار. الحرب كاينه هذا حرب كنعيشوا فيها مع الشيطان مع الناس اللي بغاني يديونا للطرق اللي ما مزيانش مع صحابك اللي ما بلانش مع الوحده اللي كتعيش بها مع داك الاكتئاب. حرب وانت كتحارب كل نهار. اشنو كدير؟ شنو هي الحياه اللي خدامه؟ شنو هما الافكار اللي خدامين اللي كدير باش انك تمشي في هذه الحرب؟ واش اللي حاولت ندير في هذا الكورسز عاوتاني كنقولها لك من بعد ما يسهل عليك الله في شويه فلوس وانك فاش غادي دير هادشي كامل فاش غتصلي غتركز في صلاتك غتبلدي واحد المهارات سميتها الفوكس. وهذيك المهارات شي سبحان الله راه فاش كنشوفك كي غادي ولا اش كدير كنعرفك كيفاش كتخدم. فاش كنشوفك واش كتفوكسي في الصلاه اذا راه كتفوكسي في بيزنس. فاش كنشوفك عقلك ما هواش كنعرف عقلك ما هواش معايا. راه الشخصيه ديالك المشيه ديالك كتعطيني واحد الانطباع على انت كيفاش كدوز نهارك وانت اش كدير. ما محتاجش انني نعيش معك اكثر من ساعه. عندك واحد 10 دقائق شفتك كيفاش مشيتي واش درتي وكيفاش تعاملتي مع داك السرباي باين هادشي كامل. عطاتيني واحد النبذه على الشخصيه ديالك ما كاين نضيع معك الوقت. قلت لك تهلا في الناس اللي عزاز عليك فاش انه يسهل عليك الله انك تبدا تميكي ماني اونلاين تفوكسي. ما تنساش الناس اللي عزاز عليك. وهاد الناس اللي عزاز عليك صار ما كنقولش لك ماشي كاع الناس اللي عزاز عليك يستحقوا بصح من بعد غتعرف بلي ان الناس فيها ولاد القاف ولاد الناس. من بعد غتعرف بلي انه شي ناس ضروري بحال امك مثلا ما تعاملاتش معاك في هذا الجورني ديال الانتربرونور شيب ولا باغي تولي مقاول خاصك تهلا فيها بغيتي ولا كرهتي وصاك عليها الله. كنقول خالتك ما تهلاش. المهم انا عندي ديزاكسبسيون بحال هكا كنقول بلي شي واحد بعيد على امي وبا دار معايا بلان نقدر ندير معاه بلان. هذه هي الحاجه الوحيده اللي نقدر نتعرف باش انت ما تقتيش فيا. صراحه غتكون زميتي اكثر انك مثلا تعرض عليه شي ريستورون قول لي سلام ما تقتيش ما نقولش ليه سلام عرض عليك الريستورون اليوم هذا هو الانتقام ديالك. ما تقولش ليه لا وانت ما تقتيش فيا الهضره خاويه. راه الناس اللي قارين واحد الكتاب سميتو 49 قانون للقوه هما الناس غادي يفهموا الحياه اكثر خصوصا الا بديتي كتطبقوا انك احسن طريقه تنتقم بها العدو ديالك وانك تبين ليه ترو اكشن. ها الفلوس شوف كذا ماشي بالايغويست ولكن انت زوين وخايب زوين وخايب انك غتعرض عليه شي بلاصه مزيانه. مثلا كنت كنقول واحد خالتي
قلت لها بلي واحد الساط حقق 500 مليون. شوف هاد الساط، قالت لي فاق من القلبه. وبقات عندي ديك الفقه من القلب مزيان. اخر مره كنت عرضت على ريستورون انتقاما وماشي انتقاما انها تشوف ان هادشي اللي كنت كندير بصح، انتقاما انها ما تقشيش فيا. ولكن ما قلت لك والو دابا، زعما راه ما قلت لك والو. قلت لك دابا تيقي فيا، دابا راه تعاقت فيا، دابا راه دوزت هذيك البارت. امتى بنادم غادي يكون صاحبك؟ فاش غيكون الغضب؟ امتى بنادم غادي يكون عشيرك وسط الشده؟ امتى غتعرف بنادم بلي راه معاك؟ ماشي بنادم معايا وسط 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 الشده، وسط المرض، وسط البين، هذاك هو صاحبي. وسط هذاك هو با. لا، باك واخا ما يثقش فيك، وامك واخا ما تثقش فيك، لا اعتقد انك خصك تعاقبهم بهادشي. شي بنت ولا شي حاجه قالت لك لا انت ما قالش بسلامه سيري في حالك، انا عندي ما يدار، ما صبرتيش على هادشي، هذه حياتي. لا قول لي هذه هي الحياه اللي كنعيش. عجباتك مرحبا، ما عجباتك بسلامه، بس سلام عليك. واحد الحاجه اخرى اكتشفتها هو انه خصك تسكت بزاف المرات كنضروا الهضره بزاف مع الناس، وانا غندير والوالده. عرفتي شحال كنضيعوا الهضره؟ عرفتي الا حاولتي هذه واحد الحاجه حاول ديرها كمهاره، هز راسك وحطو. انا هاد اللعيبه كنديرها، كنهز راسي وكنحطو وكنشوفني من اللهي. تقدر تبان لك مسطيه، ولكن هذه هي سيلف اويرنس، هي انك كتنتبه لراسك، كتشوف راسك اش كدير. فاش كنكون كنتريني عرفتي اش كندير؟ كنجيب طون بلاتس قدامي كيقول لي بوشي، هو راه ما معايش، هو كيف ميريكان، ولكن كندير هاد اللعيبه في الهاك، كنديرها باش انني نبوشي راسي مزيان. كيقول لي بوشي مور، وكنتخيل معايا شي كوتش، بلي شي كوتش كبير معايا، حتى انا ما عنديش باش نخلص شي كوتش كبير ولا شي حاجه. كنقول هذاك الكوتش غنجيبو فرا، كنتخيلو قدامي وانني كنتريني. اللي لاحظت من خلال السيلف اويرنس ديالي مع البشر هو ان البشر غيضيع لك بزاف ديال الهضره. امك، باك، صاحبك. وانا ولات الهضره كتكونسوميني، وليت بلي عارف بلي الهضره ديك الانرجي اللي غادي نضيع مع شي واحد في الهضره نقدر نحط فيها، نقدر نجيب بها فلوس، نقدر نكون كندير بها شي حاجه زوينه، ونضيعها في الهضره. وبزاف الناس فاش ولات عندي هاد البيرسوناليتي ما بقاوش صحابي، من الناس القراب ليا ما بقاش كنعجبهم، ولكن انا عاجبني الحال. حسن لي انني نقول واخا هادشي، على انني نضيع بزاف الهضره اللي كنت غادي نحطها في بيزنس اللي غادي يجيب لي فلوس. كنحاول شي ناس نهبط معاهم هاد الايغو باش ندير هادشي اللي هما امك، باك، الناس اللي قراب لك. من الناس عامه راه صعيب عليا نبقى نهضر كنهضر علاش كنهضر هادشي، كنقول لك هادشي ماما حيت كنبغيك. هادي اولا حيت بغيتك تعرف هادشي ما كرهتش شي خويا ولا شي واحد يقول لي هادشي من القلب، هادشي اللي كنقول لك من القلب. دخلتي لهاديك الكوميونيتي، ما دخلتيش هاد المايند سيت اللي غنعطيك راه مزيانه كافيه جود، راه انت مزيان. هذيك الكوميونيتي غادي تدورك بدوك الناس اللي غادي يحطوك سيلف اكاونتبل، اللي غادي تولي لا خصني ندير هادشي. راه درت واحد التصويره البارحه، درت لهم فيديو البارح. المهم داكشي تقدر ديرو لراسك الا ما عندكش فلوس، تقدر تطلع داكشي لراسك. تما حنا غادي نعاونوك اكثر. واحد الحاجه هي تهلا في راسك وانت كدوز هادشي هذا، تكافئ راسك. اوكي انا فقت مع 5 الصباح مثلا، جريت، غادي نكافئ راسي بشي ميل شويه زوينه، نقدر نزيد ليا شويه العسل في الشوفان، راه مكافاه. نشرب قهوه زايده، مكافاه لراسي. حيت شكون هو اللي كيعاونك من غير بعد الله سبحانه وتعالى؟ هو راسك، هو عقلي كندير البلايص زوينين، واخا ما عنديش بزاف ديال الفلوس. كنقول ليه شوف انا راه غنمشي انا وياك نتقهوى في بلاصه واعره. علاش نتقهوى انا وياك في بلاصه واعره، ولا نتقهوى انا وصحابنا كاملين في بلاصه واعره؟ حيت هاد الحياه هي اللي بغينا. ما بغيناش ديك الحياه ديال الحزقه، ولا ديك الحياه ديال الدار ولا 2 دراهم. نو، حنا بغينا هاد الحياه. وعقلي حاول تحل مزيان عقلك باش اننا نلقاو شي كاب. يا ربي عاوني اكثر، اخدم اكثر، فوكسي اكثر. حيت ما بقاش في انك تخدم اكثر، بقاش في انك دير واحد الخدمه اللي افيشنت، واحد الخدمه اللي فعاله. واخا نجي نخدمو 5 سوايع، الا كان ديستراكتد، الا كان فيها تشتت، والله ما تخدم الساعه بحياه افيشنت، تخدم الساعه فعاله، احسن من انك تخدم 5 سوايع وانت كتسكرولي شي شويه من بعد خدمتي. نو، ريح، خدم، فوكسي. وهادشي اللي غيعاونك فيه والله. اعتقد انه احسن حاجه تقدر تشكر بها الله هو الحمد لله، الابريشيشن، الجراتيتود. يا ربي الحمد لله على يديا، رجليا، عينيا، راه الناس ما عندهمش يديهم، يا ربي الحمد لله. وانك تبين الله انك واخا عطيتيني هاد الفلوس، يا ربي واخا نكون حازق، اسمح لي على هاد الحازق، ولكن واخا نكون ما عنديش فلوس نقدر اصدر ربي نعطي. واخا ما عنديش فلوس هكا خالتي، هذه واحد الحاجه كتبين الله بالابريشيشن، انك فعلا كتقدر هذيك المعاونه اللي كيعاونك الله. حيت فعلا كل واحد فينا كيعاون الله، انت راه ما كتكونتروليش كلشي في هذه الحياه، انت كدير غير السبب.
واحد الحاجه اخرى، هو تعلم تعيش بوحدك. واحد عرفتي هاد الخرجه اللي خرجت من الدار، كنت عايش في الدريم، عايش في الدريم، كنت عايش هنا، مالي الدار، الويفي، الخبز، وانا نعيش هنا. عندي قلت غادي توصلني واحد 3000 درهم، غادي نمشي، غادي نخرج من الدار، غنمشي لكازا. مشيت لكازا، عندي 3000 درهم، عشت في بيت. ديك الحياه في بيت، وانني نغسل الماء في الطواليت، واحد الحياه فيقاتني، درت لي بحال هكا. عندنا نفيق، هذه هي الحياه. راه كاينين الناس مقوده عليهم عايشين تما، الناس ما عندهمش فلوس. ناس فاش كندوي مع الوالد في داكشي قال لي بلي كاينين الناس بزاف السنين وما عايشين بيت بزاف ديال الوقت، عايش في بيت ومجوج ووالد، كيفاش كيدير لها الله اعلم. انا ديك الحياه خلعتني، وانا بوشي راسي كثر في البيزنس اللي كنت كندير، والحمد لله الله عطاني ريزالتس كثر. الله باقي كيختبرني في هادشي، كيطلعوا ريزالتس، كيمشي ريزالتس اعتقد انه كتبلدي واحد المناعه نفسيه بهذه المقاوله، بانه تقدر تمشي مليون، تقدر تمشي 10، ما عندكش مشكل. كيوقعوا لك بزاف ديال البلانات، اهم حاجه عندك هو تكون كتنفس. ولا ما تنفسيش ودالك الله الروح ديالك صافي راه كتولي عندك ابسط الحوايج، كتولي كتقدر ابسط الحوايج بهذا الشيء ديال المقاوله. وحق الرب الجليل، واحد المقاوله، واحد الدرس خصك دوزو، درس في الحياه لما دوزتيش. راه كان قال واحد السيد سميتو عبد الكريم، عبد الاله، قال لك انه دوز واحد 12 عام خدام في واحد الجوب ديالو، ولكن عام ديال المقاوله علمو داكشي اللي عمرو تعلمو في 12 عام. مقاوله غتعلمك المناعه النفسيه، غتعلمك تصبر حيت عمر ديك الحاجه اللي غتوقع، اللي بغيتها غادي توقع ديك الساعه. غتعلمك زيد اش غتعلمك، غتعلمك انك بديتي بيزنس وطلع ورجع للزيرو، وبداه من الزيرو، حيت ما عندكش غتعلمك تبدا الحوايج من الزيرو. وفاش كدير في بيزنس داكشي كيبدا كينطبق عليك على الحياه، كتولي كتريني اكثر. الطريقه باش كدير بيزنس هي الطريقه باش كتريني، هي الطريقه باش كتصلي. الا كنتي كتفوكسي بيزنس، كتفوكسي في الصلاه، كتفوكسي في لونطريمون، كتفوكسي مع العائله ديالك، كتهلا في هادو، كتهلا في هادو، كتهلا في هادو. الطريقه باش كتعيش هي الطريقه باش كدير شي حاجه، هي الطريقه باش كدير كلشي. هذه واحد الحاجه زوينه. ثاني حاجه علمتها لي العجب في الدار، هو باش ما دوزتي بلانات صعاب، باش ما غتولي كولد، غتولي بارد، غتولي زوين. باش ما وليش انت كدري دوزتي بلانات صعاب، باش ملي كتولي ظريف، باش ما كتولي زوين ناضي. الناس اللي ما كيدوزوش حوايج بلانات صعاب هما الناس اللي ما ناضيينش. اي واحد كيقول لك واليوم فقت مع الثلاثه، وكيدوي لك على هاد الاكسكيوزز. عرفتي فاش كتخرج من الدار كتولي احسن عندها حاجه عندك هي تشرب قهوه. عرفتي تشرب شي قهوه في النهار، يو ار ذا جوت، يا ربي حمدتك وشكرك. عرفتي فاش كتفطر كتقول يا ربي حمدتك وشكرك، حيت عايش سيرفايف مود. هاد السيرفايف مود شحال ما نصحتك فيه خصك تعيش وخصك تشوف. خرجتي من الدار، عرفتي باش تخرج من الدار ولا باش تخرج من القرايه خصك واحد الشجاعه، شجاعه قاصحه صراحه، قاصحه، ولكن الله كيعطيك ريوردز. الله فاش كيشوفك شجاع، فاش كدير هاد الفيديو كدوي على هادشي، فاش كيشوفك كتميكي واحد شجاعه موف، والله الا كيكافئك. كتكون صعيبه وديما هي صعيبه، شي حد كتدخل المقاوله الحياه كتسويتش الصعوبه، ولكن الصعوبه اللي كتعطي المكافاه اللي زوينه. فكتبقى ديك الحياه ستابل، كتعطيك ستابل ريزولتس، كتعطيك ستابل اكتئاب. اما الحياه في المقاوله كتعطيك اكتئاب بحال هكا، كتعطيك فرحه بحال هكا، كتولي كتحكم في المشاعر ديالك. واحد الحاجه بغيت تولي عندك اللي صعيبه تولي عندك لما جربتيهاش، هو الايموشنال كنترول. تولي تحكم في تولي تعصب في الوقيته اللي باغي تعصب فيها. اوكي، امتى كنخرج العصب؟ امتى نقدر نخرج العصب؟ فاش غنعرف راسي غنضارب ديك الساعه، فاش غنعرف راسي غادي نضارب ديك الساعه نقدر نخرج العصب ديك الساعه. واش داك ضل ولا المهم. واحد الحاجه اخرى غتعلمها لك الحياه بوحدك، هو انك ما غاديش تخاف، ما غتقدرش تخاف. شنو الا خفتي؟ شكون غتمشي للمطار بالزربه؟ ما غتخافش، ما يمكنش. خصك تكونترولي، حيت لما كونتروليش ما كاينش الماما وبابا. كما كنا كندويو على الايموشنال كنترول. واحد الحاجه غتعلمها لك المقاوله، بزمن كتكون في واحد الموقف اللي صعيب، كيطلب الادرينالين، ولكن غتقول تشيل. هاد الادرينالين ما خدامش ليا دابا، غنتشيل اتس فاين، غنخرجو وقت ما بغيت. وغتبدا تعلم تخرج الغضب وتعلم تخرج الادرينالين في الوقت اللي بغيتي. ما تخليش يكونترولي كما كان كيدير لي الادرينالين، كان كيخرج ليا كنبدا كندير عاد باغي نضرب بالزربه. هذه واحد الحاجه ما بلانش، انك كضرب بالزربه ودير الحوايج بالزربه راه ما بلان. خصك تشيل ودير الحاجه في الوقيته اللي خصها دار. عرفتي اخر نصيحه شنو هي اللي كتبتها، اللي انا باقي ما طبقتهاش، خايف شويه منها بسبب الايغو، بسبب صراحه هذا ايغو. اما انا كنقول لها تزوج بلي انا الله غادي يسهل عليا بشي سام رزق سام هاوس ام واي، وانا كتزوج شي بعد ما دوز بلانات صعاب وبعد ما تفهم شويه الحياه. والله ما كرهتك تزوج. واحد النصيحه اللي عمر شي واحد كينصح شي واحد بها، ولكن انت ك20 عام راه خصك تزوج. ك20 عام ناضج، حيت بزاف الناس عنده 30 عام ولكن عاش مع مو بزاف، عاش مع مالين الدار بزاف، ما عندوش دوك المهارات الحياتيه.
شي واحد ديك تكتسب هذوك المهارات الحياتيه، تخرج من الدار تعرف كيفاش تعيش، تعرف كيفاش تسورفايفي، كيفاش طيب، كيفاش تعامل في الزنقه مع الضريب، كيفاش دير هادي، كيفاش تمشى. حيت الحياه بوحدك غتعلمك كيفاش تمشى، ما يمكنش لك تعيش بوحدك وتمشي نو. غتعرف بلي راسك واحد يقدر يشفراك ولا تشفرتي ما بلانش وانت ما عندكش فلوس، تولي حاضي راد البال. الناس اللي كيعيشوا بوحدهم، عرفتي كثرت الهضره في الفيديو ولكن هضره من القلب، الناس اللي كيعيشوا بوحدهم ناس راد ديال البال كثر. هاد النصيحه صعيبه عليا نقولها لك، حيت تيبان ليا ماشي اكثريه الناس كيشجعوا عليها، ولكن الا قدرتي من استطاع منكم الباءة فليتزوج. شنو غنعيشوا في هذه الحياه ديال الزينه، في هذه الحياه ديال العاده السريه؟ شنو هو الحل؟ بغينا الحل. هو كيقول لك الله الا درتي شي موف راه غادي يسهل عليك. يا رب تسهل على كل واحد فينا في هذا الموف، وتسهل علينا في بنات الناس. بنت الناس ماشي بالضروره تكون من المره الاولى ولا من المره الثانيه، تقدر تجي في المره الثامنه. انت تكون عندك هذيك المناعه النفسيه انك دوز البنت، اناليزيها، تعرف شنو هي البنت اللي خدامه لك. المهم هادشي كامل كندوي في هذيك الكوميونيتي. وما كنبغيك الا شي هاد النصائح كاملين اللي عطيتهم لك، شي الا ما طبقتيهمش وعشتيهم وحسيتي بهم، والله الا خويت الماء في الرمله. غير كنقول لك هذه واحد العام ديال التشينجمنت اللي كنقولها لك باختصار. عام كان صعيب ولكن كان خدام، كان خاص. بحال شي واحد كان بحال جدك اللي كان يا جدي راه عندي سنسلتو، عندي خاتمو ديما معايا باش نبقى نتفكرو. جدي واحد الانسان بعد ما مات بزاف ديال الوقت، باش فهمتو كيفاش كان باغي يربيني، باش وليت كنحاول نتبنى ديك الطريقه اللي باش يربيني، كان باغي يربيني بواحد الطريقه فعاله. وجدي حيت انا عشت مع جدي وجده ما كانش باغي هادشي. جده كانت باغا دي التربيه ديال كاين كيقول لها التربيه ديال العيالات بكل صراحه. بصراحه هذيك هي الطريقه باش كان كيربيني جدي جده. وهذيك الطريقه ما بلانش. راه عارف، راه امك باغا تحميك، باك باغي يعلمك كيفاش تعيش. وهذه هي الحاجه اللي خصك تقلب عليها. عارف بلي باك صعيب ولكن راه باغي يعلمك. يا ربي تسهل علينا في اباء اللي مزيانين يعلموك الحياه، اباء اللي عندهم سيلف ريفليكشن، انه غينصحك. واحد الخطا تنشوف الناس كيرتكبوه، كينصحوا ولدو بهذه الطريقه، وديك الطريقه ما خداماش مع ولدو، كيعاودوا ينصحوا بهذه الطريقه، وكيعاودوا ينصحوا بديك الطريقه، وكيعاودوا ينصحوا بديك الطريقه. بدل الطريقه، حاول تلقى لولدك الفلو ديالو. ولدك الا بغيتي، اغلبيه الملحدين اللي لاحظت في هذا الشيء ديال المغرب دوزوا من واحد الفتره ديال ولدي سير للجامع بز منك، وفاش ولدو كيتحرر كيقول ليه انا ما باغيش، باغي يمشي ولدو كيمشي للالحاد. شتي انا اغلبيه الملحدين اللي كيبانوا ليا في المغرب والله الا غير انسكيور اباوت هذيك البارت اللي دوزوها بز منه. من الاخر راه تزوجتي واحد البارت ديال انهم مشاو حفظوك الجامع ولا دزت من هاد البارت هذه، ولكن راه ما حقتش على الله، ما حقتش على القران. ام بيس وذ ذات. كيما دوزت واحد البارت مع البوليس طراو لي ما بلانش، مع الناس قراب طراو، ولكن ما كنحقد على حتى واحد. البلان اللي كيديروا الملاحده المغرب وهادشي هما انهم كيحقدوا على الله. علاش ربي طرا لي هادشي؟ تشيل قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا. المهم دراري الحمد لله هادشي ديال هاد الموجه ديال الملاحده ما كرهتش ندخل لها اكثر، ما كرهتش نتناقش معاهم. ام اوبن لشي ارغيومنت. وما كنبغيك، بغي راسك، تهلا في راسك. بسلامه.